السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وشاكم البنات وشاكم خياتي امهاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم عندنا طبق، عندنا جناحتين الدجاج، اجنحة الدجاج مقلية. هذايا spécial للناس اللي تحب les épices، تحب التوابل، راح يعجبوهم بزاف بزاف هاد النكهة. عندي هنا جناحتين، كمية على حسب افراد العائلة. هنايا نقطعوهم على deux، ما تخلوش الجناح هكذاك يعني لاصق complètement. قسموا الجناح تاعكم على زوج. درت عليه سكرفجت عليه زوج سنينات ثوم، عندي مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، tomate conserve. زيدوا عليها قلنا الثوم، زيدوا عليها عصره تاع القارص، عصره مليحة تاع القارص. قلت لكم هذه يعني جناحتين مقليين. للناس اللي تحب les épices، تحب الماكلة اللي فيها التوابل، يعني يجوا بزاف بنان، surtout كي مقليين يعني وحنايا نحرجوهم مليح، يعني حيجوا بزاف بنان. قلنا درنا زوج سنينات ثوم، غرفة تاع طوماطيش، درنا عصره تاع نص حبه قارص. نملحوه، هنا نديرو الملح ونديرو مغرفه تاع la moutarde، هادو هما. واللي تحب تغير في les épices ودير les goûts اللي تحبهم هي، مع انه هادو هما اللي يتوالموا بزاف مع هادو ما الجناحتين المقليين. قلنا نديرو المغرفه تاع la moutarde. هنا عندنا اعشاب عطريه، اللي ما عندهاش دير غير زعيتره ولا الزعتر، سوا زعيتره سوا زعتر، يعني تحكوا ديروا. عندي خليط الدجاج، les épices تاع خليط الدجاج، ديروا منهم كمية يعني حيمدوا شباب بنه شابه. وثانيك عندنا فلفل الكحل، شوية تاع فلفل الكحل، وزدت هنا ثوم مجفف، ثوم بودر. تقدروا ما ديروش puisque درنا ثوم سنينات سكرفجناهم، واذا عندك ديري، ما عندكش تقدري تستغناي عليه. هنا الكمون البنات، ركزوا لي على الكمون، قرصة برك البنات، puisque الكمون لو كان نكثروا منه راح يخرب لنا كامل le goût، بصح كي نديرو منه غير فتاته يعطينا goût شباب، غير نكثروا منه يخسر لنا الذوق. هنا رشه خفيفة، هاي دايرة مازال ما راني دايرة غير رشه غير خفيفة، يعني par rapport على les épices الاخرين هو اللي دايرة منه رشه vraiment خفيفة. وهنا عندي شوية عكري، تحبوا تقدروا ديروه عكري حار، اذا حبيتوه محرين تقدروا ديروا العكري حار. قلنا درنا مغرفه تاع طوماطيش، درنا زوج سنات ثوم سكرفجناهم، عصره تاع قارص، زعيتره ولا اعشاب عطريه، فلفل الكحل، خليط توابل خليط الدجاج، العكري، رشه خفيفة تاع الكمون. واذا عندكم ثوم بودغ ديروها، ما عندكمش تقدروا تكتفيو غير بالثوم اللي سكرفجناه. هنا بعد ما خلطنا كامل هذاك الخليط نخليوه اقل شيء 4 سوايع البنات، واذا قدرتوا تخليوهم يباتوا خليوهم، واذا قدرتوا تخليوهم من الصباح حتى العشية خليوهم من الصباح العشية. هنا هذا الخليط اللي حنديرو اختياري، تقدروا كيما راهم هكذاك تشدوهم ترمدوهم directement في الفارينه وتقليوهم، سوا ديروا هذا الخليط. واش درنا هنا؟ كاس وربع حتى كاس ونص تاع الفارينه، ونزيدوا عليها كاس تاع الماء. قلنا كاس وربع حتى الكاس ونص تاع فارينه، نزيد عليها كاس تاع الماء، نزيدوا عليها شوية ملح، ما نكثروش parce que كنا دايرين في هذوك الجناحتين، شوية تاع الملح، شوية فلفل الكحل، شوية ثوم بودر، وشوية تابل الدجاج اذا كان متوفر. اذا متوشي متوفر البنات استكفيو غير بالملح والفلفل الكحل، هذا ما كان. اذا كانوا كاينين قلنا هادوما spécialement للناس اللي تحب ذوق التوابل، راح يجوا بزاف بنين بزاف منكهين، عندهم goût spécial، يعني يجوا هايلين. هذه هي، قلنا كاس وربع حتى كاس ونص فارينه، كاس تاع الماء، شوية تاع الملح، فلفل الكحل، شوية توم بودر، ونديرو تابل الدجاج. هذه هي. نزيدو نفقسو عليها حبه تاع البيض ونخلطو كامل هذا الخليط. دوك ندير لكم ونقول لكم ملاحظة البنات، خذوها بعين الاعتبار. هنايا حندير زوج مغارف كبار تاع fromage blanc، الجبن الابيض، تقدروا ديروا يعني اي نوع. هنا البنات اذا حبيتوا هذوك الجناحتين تاعكم يحافظوا على الشكل تاعهم ما ديروش الفرماج، يعني حبيتوا ما يعذبوكم شوية في القليه، parce que ال fromage هذا صح يمدقو mais يبدل الشكل شوية، ما يعطيكم شكل vraiment شباب. هذه كتجربة نصيحة مني. واذا حبيتوهم وحبيتوا ديروا الفرماج حبيتوا ال goût اكثر من الشكل، لا لا ديروا الفرماج تاعكم، ولكن راني نقول لكم باش ما يعذبكم شوية في القليان وكامل وما يتخسر لكمش بزاف الشكل، تقدروا تستغناو على هذاك الفرماج. هنا نشد هذاك الخليط تاع الفارينه والبيضة وكامل، نروح نفرغو كامل على هذوك اجنحة الدجاج تاعي ونخلطهم، نخليه كامل يتواسى فيهم، يتغمس فيهم، يتغلف بهذاك الخليط مليح مليح. كما قلت لكم راح يجي فيه الذوق تاع les épices يعني طاغي، ويجوا مقرمشين وراح يطيبوا حتى للقلب، ما تخافوش ما تقولوش ما يطيبوش مليح وراح يتغلفوا بدرخاء، لا لا. دوك نوريكم طريقه الطهي باش يطيبوا لكم يعني très très bien، يطيبوا هايلين، يطيبوا يجيو مقرمشين، يجيو بزاف بنان. وعدت نحوك منهوكا لتحمله الذنب يثقل والعشق يحرق. هنا نديرو المقله تاعنا تسخن، نخلوها تسخن مليح ونحطو عليها هذوك الجناحتين تاعنا. واش نهي كي تحطوهم نقصوا للنار، ما تنقصوا لهاش كامل، يعني خلوهم يطيبوا على نار متوسطه، ما تتقلقوا لهمش، خليهم كي تشوفوهم حماروا على الجهة الاولى قلبوهم على الجهة الزاوجه. واش نهي الضرب الاول تكونوا هكذا النار قاويه، ومن بعد تنقصوها ترجعوها متوسطه، خلوهم يطيبوا في غرضهم، ما تتقلقوش عليهم. وكي يطيبوا parce que انا دايرين لهم العكري وهذا الخليط فيه البيضة وفيه هذاك الفرماج كامل، راح يتحمروا مليح، وحنا لازم نضمنوا طيابهم البنات، ما تتقلقوش عليهم. كما قلت لكم خلوهم على نار متوسطه وما تتقلقوش عليهم، خليهم يطيبوا مليح، راح يجيو بنان طرايه متبلين. هذوك les épices يمدوا بنا بزاف هايلة، يجيكم croustillantes، يعني اللي تحب القرمشه يعني راهي حاضره. كما قلت لكم هذوك زوج مغارف تاع الفرماج اللي حاب تستغنى عليهم تستغنى عليهم. حتى أوسعه شمعا وأشعله يا ربي تعلم ما قلبي وخفقته فإن غفرت سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته. هنا شوفوا كي قلبتهم على ال côté الزاوج، شوفوا ديك التحميره. كما قلت لكم خليوهم على نار متوسطه، خلوهم يطيبوا في غرضهم باش يطيبوا لنا حتى للقلب. هذه هي. وهنا قليت معاهم البطاطا اكيد. وهنا هذيك التحميره اللي خداوها، هذيك اللون العكري، les épices كامل، هذيك الخليط اللي درناه راح يمد هذا اللون، يعني يجوا مقرمشين، يجوا هايلين. الناس اللي تحب القرمشه تحب les épices راهي هنايا. هنا نقول لكم شوفوا كيفاش لا للقلب، يجوا طايبين مليح مليح، العظم يتنحى على اللحم، يعني يجوا طايبين زبدة ومن برا مقرمشين. هذه هي. نقول لكم البنات اللي تحب الجناحتين اللي تحبهم مقرمشين ومتبلين ما عليها غير بهذه الوصفة. نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله.